علا، السلام عليكم. وهي ابو محمد، وهي السلام عليكم. وهي دار الجندي للنشر والتوزيع. طبعا هذا اليوم الاخير، هي مع الكراتين، هي الضبضبه، هي ضبضبه، هاي اخر يوم الناس عم تضبضب. هي بدت، هي الناس عم تضبضب، اخر يوم لمعرض الكتاب في الشارقة.